هلا والله شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم وياكم اسامة جيمر من قناة MC5 Gamers Iraq. طبعا شباب، جمعت 600 ارصدة على مود افتح حزم ضخمة، وقلت بلكي يكمل عندي كم درع، ولكن للاسف ما كمل عندي غير بس الانوبيز. شباب، خليني احكيكم شوي على خاصياته وخواص الانوبيس. اولا هو ينتشر بثانيتين. ثانيا من تفعل قدرة الهجوم، يعني من تبدل هاي مال القنابل مكان القنابل، من تبدله مو يطلع قدرة تفعلها، يزيد ضرر الرشاشة 25%. وبالنسبة للمجاني، من تلعب ال PR يصير مخزونه 59 والكوج يصير 52. هسه راح العبكم وابين لكم الانوبيس ب game شخصيات مهمة وبدرع الانوبيس ويا PR. واذا يعجبكم فيديو لا تنسون ال like وال subscribe. مع الف سلامة. Stop acting like a punk. Get your hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Let's go. Nobody can do me like. One, two, three, let's go. Stop acting like a punk. Get your hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Let's go. Nobody can do me like. One, two, three, let's go.